وصل وليد سليمان كويس، حسام عاشور بيقرب منهم، انما هنشوف اجاي عبد الله السعيد خطير خطير، عرضيه عمرو جمال لسه موجوده، جول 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 جونيور اجاي الهدف الاول. اجاي منك يا راجل، هي دي اللي مستنيها الاهلاويه. 1-0 مع اول 3 دقايق، اجمد 3 ارواح، مره يمين مره شمال الملعب. اجاي خلص لك المشكله بهدف تاني ليه في الموسم اللي احنا فيه. انما اللمسه الاولانيه واد عبد الله السعيد فكوا المره دي كويس قوي، عرضيه راحت هناك بعيد خالص، انما يرجعها للحياه مره تاني وليد سليمان اللي عنده 50% من الجون اللي اتعمل دوت. بص شوف عبد الله، بص وليد، وداس عليها اجاي، يمكن اصعب من الكورتين اللي جوله في الشوط الاول. ادي اللعبه، ووليد سليمان اللي ردها في منتهى الجمال والروعه عشان اجاي يسجل هدف التقدم في مواجهه اليوم. 1-0. التمرير للنادي الاهلي في مناطق وسط الملعب، فائت كتير الانتاج الحربي من مقاوماته الهجوميه خطيره. فتحي خطيره، هيعمل ايه؟ يتصرف ازاي؟ العرضيه كريم ندفد مش ممكن، لسه موجوده. يا سلام يا عبد الله يا سعيد، جول جول جول. هو ده عبد الله السعيد بتاع اخر السنه في الامتحانات، بقول لحضراتكم يغيب ويرجع لك بجوان. عبد الله السعيد يعمل جون ويسجل جون في 20 دقيقه لعب من بدايه الشوط الثاني، ثنائيه اهلاويه امام الانتاج الحربي. بص شوف الحكايه من اولها، 3 تمريرات في منتهى الجمال، انما اللي عملها وليد سليمان دي ايه؟ بلسم يا ابني لاحمد فتحي. كريم ندفد رفض الهديه اول مره، انما عبد الله قال لك دي ما ترجعش يا جدعان. الهدف الثاني للنادي الاهلي. 2-0 يترجموا حاله السيطره اللي كان غايب عنها حالات التهديف في فترات المباراه، انما عبد الله السعيد يسجل الهدف الثاني مع الدقيقه 65. ادي اللعبه، وادي